يقدم لكم هذا البرنامج برعاية ميرين. نظن باللي الاخ فكرنا في اسمك محمد. خير شبعان، انا الحمد لله كنت تشوفوا فيا هذه السمانه درتها قدام البوط. هاي جاي الشتاء، انا قلت باش تحجروا فيهم الماء، الماء راه problème، راه شتي. اللي حاب يدير سكنه يجيب الكعبة ويجي. بوخديمي، الله يبارك، محمد بوخديمي. نظن باللي الموضوع اللي خيرته اليوم يكون خير تاع المرة اللي فاتت. normalement الموضوع تاعي ماكش تسال فيه. اه يا صح. الموضوع تاعي. تسمى مين ماشي مليح مليح. واحد اخر يديرو يسمى غلط سارق. كنت حتى علقت على روحك، قال هذه الشحمه درتها ما قبل ما تفوتي. وهذه فكرة مليحة عند الممثل، وانا نقول لك مرحبا ثاني، نعطيك فرصة. حاب نقول لجنة التحكيم، اذا كتب ربي ان شاء الله الموضوع تاعي صح. الخرجه كاينه وحده والمترشح واحد. واحد. وشده في الله والهربه لمن استطاع. انا خير، انا ما مني ما كاش بزاف، ونسى راه مع الرام شوازي. قلت لهم شوفوا لي واحدة عينيها خضر وشعر الاصفر ومكيل كون طويل شوي. قالوا لي راحوا يفتشوا قلبوا لقاوها، بس ما قلبوش بزاف خاطر كاين عرام. لقاوها، كي لقاوها سيدي قالوا لها هكذا هكذا، داو لها تصويرتي، شافت خلعت هكذا، قالت لهم ماني قابله، هي من قوة الخوف، قلت لهم ماني قابله بصح عندي حاجة لازم ندير الريجيم. الريجيم، قررت ندير الريجيم. كي عليها رحت للدار، نهار الاول داروا لي شلاضه، نهار deuxième شلاضه، نهار troisième شلاضه. جا خويا عقب جويجه هكذا محمد عيني اخضر، والله ماني كاليها. عرضوا لي بواحد الزردة حطوا مثوم شعرها اصفر، والله ماني كاليها، ما قدرتش نشد، جعت بزاف ما قدرتش. ما قلت لي عندي خويا صغير يقعد معايا، يما قلت لها اليوم ما يرقدش معايا، قالت لي علاه؟ قلت لها ما نملكش، قلت لها والله غير فدية اليوم غير ما كان يرقد معايا، وليت نشوف فيه كاسكروط. انا وليت ما نشوفش العباد بزاف، اللي نشوفه واحد نشوفه حبه ملفاي والاخر نشوفه جيكو محمر، ما فيهاش. بطلت الريجيم، وهنا كيف ننقص قلت ندير sport. رحت عند ال prof تاع sport، دخلت لعنده قلت له حبيت ندير sport، قال لي لا، قلت له زرب لي مانيش مليح، قال لي ماشي مشكل بصح لازمك تحرك روحك، قلت له complet، قال لي، قلت له ما نقدرش انا عيان، قلت له نحرك بالجهة، قال لي حرك، قلت له معليش دوك نبدا بالجهة. واش راك دير؟ قال لي، قال لي بالجهة راني نحرك. ها. قال لي انت جيت تشير ولا جيت تزيد؟ قلت له جيت نشي هنايا، قال لي dégage عليا يا. ما نقولش لعل وعسى، عسى. هاي السيدة نضال. يعطيك الصحة. اخت فاتحة. ودا من ربي. استاذ. لا لا، عينيها خضر لا غلط. والريجيم تاعي ماكش اللي يديروا، اللي يديروا يقدر. ان شاء الله تكون معنا. أعزائي المشاهدين، كان معكم محمد يعطيه الصحة. محمد j'espère راك شبعان. وليت نشوف فيه كاسكروط. يما قلت لها اليوم ما يرقدش معايا، قالت لي علاه؟ قلت لها ما نملكش. الحمد لله، الحمد لله لك شبعان، خاطرني خايف راك تشوف فيا كاسكروط. كملت كاسكروط هذا كملته. صح، راح نطلب من محمد يعقد ال cordon تاع صباطو parce que راهو نتحل. معليش ماشي مشكل، من بعدك نوصل. هاني انا محمد، وانا نقولها لك مرحبا بك ان شاء الله في ال prime الاول تاع توب. قدم لكم هذا البرنامج برعاية ميريندا.